على بركة الله. ما تنسوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يطلع لاكبر عدد ديال الناس باش نستافدوا جميع. اول حاجه غادي نخدموا، ديروا حداكم ورقه وستيلو باش نخدموا مجموعين وباش تكتبوا، وفي نفس الوقت نتجاوب معاكم. ما يمكنش نبقى نهضر غير هكا بوحدي. نهضروا احسن اننا يكون واحد الكومونيكاسيون بيناتنا، باش انا ما فهمتوش شي حاجه ولا ما بانت لكم شي حاجه نعاودها. ما كاين حتى شي مشكل، على الراس والعين. نتوكلوا على الله، نديروا غابيل لهاد الشيمه هادي لحقاش مهمه بزاف. قلنا لي تيتخ فيهم دوكا. كاين لي تيتخ اللي كنشريوهم وعندنا اكثر من عام، وكاين لي تيتخ اللي قل من عام. لي تيتخ اللي اكثر من عام سميتهم ايموبيليزاسيون فينونسيير. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير، لي زيموبيليزاسيون فينونسيير فيهم دوكا. كاين لي تيتخ دو بروبريتي اي لي تيتخ دو كريونس. لي تيتخ دو بروبريتي فيهم كذلك دوكا. عندنا هاد الكونت وهاد الكونت. عندنا تيتخ دو بارتيسيباسيون اي لي زاكسيون. لي تيتخ دو بارتيسيباسيون فوقاش كنستعملوهم؟ الا كان عندنا مثلا في ليكزيرسيس عطاك de pouvoir, de contrôle, de l'influence, objectif stratégique, كتعرف بانك في الكا ديال لي تيتخ دو بارتيسيباسيون الا عطاك اكتيف، عطاك ان اوبجيكتيف دو ديفيدوند الا عطاك واحد لوبجيكتيف دو ديفيدوند، عرف بانك عندك لو كا ديال لاكسيون. يعني كنفرقوا مع ما بين لوبجيكتيف ديال كل. سمحوا لي نسد الشارجر معنا. يعني من لوبجيكتيف كنعرفوا واش حنا في لي تيتخ دو بارتيسيباسيون ولا لاكسيون. لو تيتخ دو بارتيسيباسيون كنستعملوا هاد الكونط هذا 25/10. الا كنا في لوبجيكتيف دو ديفيدوند كنستعملوا اكسيون 25/81. بالنسبه لي تيتخ دو كريونس، ديجا هضرت على لي تيتخ دو بروبريتي والفرق بيناتهم ما بين لي تيتخ دو كريونس. لي تيتخ دو كريونس عندنا اوبليغاسيون، بون ديكيبمون، بون ديفيرس. اوبليغاسيون كنستعملوا هاد الكونط. بون ديكيبمون الا كان عندنا اكثر من عام كنستعملوا من هاد الكونط. كان عندنا اكثر من عام بالنسبه للبون ديفيرس، بون دي تريزور كنستعملوا هاد. بالنسبه لي تيتخ دو بروبريتي الا كنا قل من عام، بالنسبه لقل من عام كنستعملوا عندنا اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري. بالنسبه لاكسيون بارتي ليبيري هي قلنا فيرسي على سوسيتي، يعني واحد سوم دارجون فيرسي على سوسيتي. و بارتي نون ليبيري هي واحد ني با فيرسي، يعني كريدي ستانديد. يعني ما واحد الشخص شرا واحد لي تيتر، فيرس هاد الشركه واحد لا سوم ما فيرساهاش. هذيك اللي فيرساها هي اكسيون بارتي ليبيري، وداكشي اللي ما فيرساش هو اكسيون بارتي نون ليبيري. بالنسبه لاقل من عام، يعني الا كان عندنا اوبليغاسيون اقل من عام كنديروا هاد الكونط اوبليغاسيون 35/04. ولكن الا كان عندنا اكثر من عام كنديروا 24/81. يعني نفس السميه ولكن مختلف الكونط في البلون كونطابل ماروكان. بالنسبه للبون دي كيس اي بون دو تريزور الا كان عندنا اقل من عام كنستعملوا هاد الكونط. هاد الشيء راه مهمه بزاف. يعني حاولوا تكتبوها بطريقتكم، او عجبتكم هاد الطريقه كتبوها، ما عجبتكمش تكتبوها بطريقتكم، وان شاء الله راه مهمه. يعني بها تخدموا اي حاجه ديال لي تيتخ ما غتلفوش عليها. واخا نمشيو لاكيزيسيون ديال لي تيتخ بالزربه. عندنا لاكيزيسيون دي تيتخ. لاكيزيسيون دي تيتخ بالنسبه واحد الكا، نشوفوا الكا ديال تي في بي. الكا دو تي في بي دي فالور دو بلاسمون اقل من عام. الكا دو تي كنستعملو عندنا في الديبي اكسيون بارتي ليبيري، اكسيون بارتي نون ليبيري، سيرفيس بانكير ايتاتي بيا ريكيبيرابل. بالنسبه للكريدي بونك ديت سور اكيزيسيون دي تيتر دو فالور دو بلاسمون اي فالور دو بلاسمون تي في بي. هاد لي ديت هما
كنا اكسيون بارتي نون ليبيري. هادشي ديجا هضرت عليه في اللايف الاول باش ما نكثروش فيه وما نضيعوش الوقت. نمشيو للسيسيون ديال لي تيتر. بالنسبه للسيسيون ديال لي تيتر فوالا هنا عندنا سيسيون ديال لي تيتر. فوالا كيبان لكم ولا لا؟ الكا دو تي في بي تيتر اي فالور دو بلاسمون. غنمشيو ليكزيرسيس ديريكت باش تفهموا ونعطيكم ستركتور ديال الجورنال كيفاش نكونطابيليزيها في الجورنال. لا سوسيتي اكس سيد سو بورتفوي تيتر سويفون. سيسيون يعني كنبيعو، سيد يعني باع. 340 obligations, des obligations au cours de 520 dirhams l'unité. Elles ont été acquises il y a 6 mois au cours de 450 dirhams. Je vois la première opération. Je nous la première opération. يعني بعنا واحد 340 اوبليغاسيون او كور دو 520 درهم لينيتي وشريناهم هادي 6 شهور. يعني من شريناهم هادي 6 شهور بشحال الثمن باش شريناهم هادي 6 شهور؟ شريناهم ب 450. دابا هنايا عندنا واحد اللعيبه. دابا انت من كتشري واحد الحاجه وكتعاود تبيعها عندك واحد الهدف، يا اما ربحتي يا اما خسرتي. يعني كتشوف راسك واش ربحتي ولا خسرتي، وباش تعرف راسك واش ربحتي ولا خسرتي كدير يعني بشحال بعتي وكتنقص منه داكشي بشحال شريتي وكتشوف راسك واش ربحتي ولا خسرتي. الا كان بقالك الفلوس يعني راك ربحتي، وكان ما بقالكش الفلوس بالعكس انت ضيعتي من عندك راك خسرتي. فهمتي دابا البلان؟ يعني تنشوفوا بالنسبه للتي في بي كنشوفوا راسنا واش ربحنا ولا خسرنا. الا كنا ربحنا كنديروا هاد الكا. دابا هنايا هاد ليكزيرسيس عندنا ديال ربحنا، يعني كنشوفوا البري دو فونت. فين هو البري دو فونت؟ والبري داشا هو 450. 520 ناقص 450 الا درناها كتساوي لنا 70، و70 يعني بلس 70 يعني عندنا بلي فالي. بلي فالي يعني رابحين. فوالا دابا اول حاجه كنديرو في الجورنال بالنسبه للسيون ديال تي في بي كنحطو البنك في الدي في، كنحطو في الكريدي اوبليغاسيون هذا يعني قل من عام، وعندنا برودوي نيت سيغ سيسيون دي تي في بي. دابا عندنا دو كا. الا كنا قلت لك عندنا الا كان عندنا البلوس يعني عندنا بلو فالي. الا كان عندنا بلو فالي كنستعملو هاد الكونط هذا فين؟ الا كان عندنا كنستعملوه في برودوي، كنستعملوه في الكريدي برودوي نيت sur session de TVP. إلا كان عندي موان يعني كنت خاسر يعني موان فالي كنستعمل هاد كندير هاد الكونت شارج نت sur session de TVP. واخا نمشيو لهاد لوكا هذا ديال هاد ليكزيرسيس هذا. هاد ليكزيرسيس عندنا اوبليغاسيون. قلنا كنديرو اوبليغاسيون عندنا بنك بالنسبه للكريدي، وعندنا كنشوفوا واش بلي فالي ولا موان فالي. قلنا غنشدو 300 غنشدو 520 اللي هو البري دو فونت ناقص البري داشا اللي هو 450 كتساوي لنا 70. يعني عندنا بلي فالي يعني عندنا بلس بلي فالي كنستعملو قلنا في الكريدي برودوي نت sur session de TVP. هذا الكونت ديالو الرقم ديالو هو كاين في الكلاس 7 73 85. وعندنا هنا كنستعملو اوبليغاسيون لحقاش
بعنا لي زوبليغاسيون لي الكلاس ديالو حيت قل من عام 35/04. وبالنسبه للبنك ديجا 41. دابا بالنسبه للحساب بالنسبه دائما عقلوا عليها كتبوها عندكم لو نومبر ديال لي زوبليغاسيون مضروب بري دو فونت، يعني لو نومبر شحال عندنا ديال لي زوبليغاسيون في البري دو فونت. بالنسبه للاوبليغاسيون اللي عندنا في الكريدي هو لو نومبر فوا البري داشا. وبالنسبه للبرودوي دي سيسيون يعني الا كان عندنا بلي فالي كنشدو داكشي شحال يعني شحال شاطنا غنشوفو لو نومبر فوا البري دو فونت موان البري داشا. يعني كتجينا ستركتور بحال هكا لا بونك لو نومبر فوا البري دو فونت كيساوي لنا 177800. لو زوبليغاسيون درنا لو نومبر فوا البري داشا، يعني النومبر هي 340، البري داشا هو 450 كتساوي لنا 153000. والبرودوي نيت سيرسيسيون هي لو نومبر 340 فوا 70 كتساوي لنا 23800. يعني كنخدمو بهاد ستركتور هادي. بالنسبه هذا لوكا لقينا عندنا بلي فالي، نمشيو لوكا اللي عندنا موان فالي. عندنا 670 اكسيون او كور دو 220 درهم l'unité. La valeur nominale c'est 180 libérés de 7/8. Cours d'acquisition 290. Alors دابا هنا عندنا اكسيون ما عندناش اوبليغاسيون. بالنسبه للاكسيون شنو قلنا؟ عندنا 670 اكسيون بعناها ب 220 وشريناها، يعني هذا البري دو فونت. البري داشا كنا ديجا شريناها ب 290. وعندنا لا فالور نومينال اللي هما لي ديت يعني بارتي نون ليبيري. قلنا البارتي نون ليبيري عندنا لا فالور نومينال هو 180 وعندنا 1/8 بارتي نون ليبيري. دابا الا درنا 220 موان 290 كتساوي لنا ناقص 70. الوغ عندنا موان فالي. فوالا غنمشيو للكونطابيليزاسيون ديال الجورنال. بالنسبه للكونطابيليزاسيون ديال الجورنال حتى هي ساهله. عندنا لا بونك توجور في الديبي. عندنا يعني لا بونك توجور في الديبي ديزاكسيون فوا لو بري دو فونت. وعندنا شارج نيت سيرسيسيون دو تي في بي حيت عندنا موان فالي. هادي ديال الموان فالي يعني كنديروها في الدي بي شارج نيت سيرسيسيون دو تي في بي. وهاد ديت سير اكيزيسيون دو تي في بي. بالنسبه لديت سير اكيزيسيون دو تي في بي هادي ديال لا بارتي نون ليبيري كنديروها حتى هي. الا كان عندنا بارتي نون ليبيري كنديروها في الدي بي. وبالنسبه للكريدي كنمشيو نشدو نفس هذا. عندنا بارتي اكسيون بارتي ليبيري اكسيون بارتي نون ليبيري. لاكسيون بارتي ليبيري دائما هي لو نومبر في البري داجا لو نومبر فوا البري حطوه عندكم. ليبيري توجور كتبقى هي هذيك لو نومبر فوا البري فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست، يعني لو ريست ديال اللي بقى لنا ديال البورسونتاج ديال البارتي نون ليبيري. وكنحسبوا صافي يعني كنحسبوا كنجمعوا هادشي كنقصوا منو هادشي كيخرج لنا لا بونك راه كيكون ديجا خارج لنا. واش فهمتوا هاد لوكا ولا نعاود نشرحو يعني من جديد بطريقه اخرى؟ هذا الكا دو تي في بي. بالنسبه للكا سيسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا سيسيون دو بارتيسيباسيون exercice session de 870 actions acquis dans un objectif de contrôle. قلت لكم دائما ملي تيكون عندنا واحد لوبجيكتيف دو كونترول ولا دو بوفوار ولا كذا كنعرفوا بانه عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون. cours au cours de 270 l'unité. Alors acquisition de l'objectif يعني هذا لو كور دو بري دو
le prix d'achat acquis dans un objet c'est 220 ou le prix d'achat c'est 270. La valeur nominale 250 dirhams libérée de 60. Alors 35 c'est parti non libéré le reste. Commission bancaire c'est 310 dirhams hors taxe TVA 10%. Travail à faire passer le journal de la société. بالنسبة كان la société كنديرو كونطابيليزيو هذا دائما كنخدمو بهذه الطريقة هذه. كنحطو قلنا لا بنك كنحطو عندنا لا بنك في الديبي 51 وعندنا سيرفيس بونكير اللي هي ديجا عندنا كنحطوها ايتا تي في ريكيبيرابل. وبالنسبه للكريدي كنحطو برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. البرودوي دي سيسيون فينونسيير كيدخل بلو نومبر فوا البري دو فوند، يعني شحال لو نومبر ديال لي تيتر عندنا كنضربوه في البري بشحال بعناه وكنحطوه هو البرودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. وكنجيو للدوزيام كونطابيليزاسيون كنديرو لا فينا دي زيموبيليزاسيون فينونسيير سي دي كنحسبوها بحال البارتي ليبيري اللي هي عندنا البارتي ليبيري اللي هي عندنا شحال لو نومبر ديال لي زاكسيون 78 و 200 اللي هي البري لو نومبر فوا البري داشا. وبالنسبه لي ديت غاتاشي دي بارتي نون ليبيري لي بارتي نون ليبيري ديجا كتبقى لنا هي لو نومبر فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست. وبالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون كنجمعوا لا فينا مع لا بارتي نون ليبيري او هذه راه كتمثل لنا البارتي ليبيري، يعني البارتي ليبيري بلس البارتي نون ليبيري وكتعطينا التيتر دو بارتيسيباسيون. غادي نحسبوها. ها نتوما عندنا قلنا لا بنك عندنا برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير هي لو نومبر ديال عندنا لو نومبر سي 870 فوا le prix de vente c'est 220 est égal عندنا 860 فوا 220 191400 كتساوي لنا 191400. كنجيو كنحطوها هنايا برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. عقلوا على هذا الكونط هذا. دوزيام كونطابيل كنديروا لا فينا هي لو نومبر فوا كتبوه يعني باش تعقلوا على هذا لو نومبر فوا البري داشا. وهنايا عندنا لو نومبر فوا لا فالور نومينال فوا لو ريست. هكا كتكونطابيليزا يعني في الجورنال. نمشيو للسيسيون دي زيموبيليزاسيون يعني لي زاكسيون. بالنسبه لي زاكسيون عندنا 6 exercices session de 920 actions au cours de 225 dirhams l'unité. Valeur nominale 200 dirhams libérée de 2 sur 3. 6 actions ont été acquis يعني شريناهم هذه 16 شهر يعني 16 شهر فات عام. يعني هنا عندنا action voilà au cours de 275 dirhams. Commission bancaire 120 TVA. Présenter le journal de la société. Calculer le résultat de la session. هنا غنكالكولو الريزلتا نشوفوا واش رابحين ولا خاسرين. بالنسبه للكونطابيليزاسيون ديال الجورنال اول حاجه كنديروها حتى هي نفس بحال التيتر دو بارتيسيباسيون. كنمشيو كنحطوا لا بنك كنحطوا عندنا شي سيرفيس بونكير يعني عندنا كوميسيون بونكير يعني سيرفيس بونكير عفوا ايتا تي في
ايتا تي في ا ريكيبيرابل. كنجيو لهنايا كنديرو سيسيون برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير. بالنسبه للحساب كنخليو لا بنك هي الاخرى. كنمشيو نشوفو شحال بعنا حنايا. لو نومبر عندنا 920 مضروبه بشحال بعناها اكسيون او كور اوكي. الوغ في 225 عندنا 920 في 225 يعني بشحال بعناها. كالكي ما عرفين حتى فوالا. قلتلك لو نومبر فوا دائما البري دو فونت ماشي في لا بنك عفوا. هنا لو نومبر فوا البري دو فونت في الكريدي دائما. يعني عندي 920 فوا 225 كتساوي لنا 207 ألف 207,000 207,000. وكنجيو كنحطو كوميسيون بونكير هي الاولى. شحال عندنا دائما اور تاكس. نحط لكم هنايا سيرفيس بونكير اور تاكس سي 10% ديال 120 هي 12. كنشدو هاد 207,000 كنقصو منها 120 و تنقصو منها 12 وكنحطوها في لابونك. يعني شنو تنبغيو نقولو؟ انا بعت بهاد الثمن وهاد الثمن، يعني لابونك كدي واحد حقها منه داكشي الخدمه اللي خدمات معايا، وكذلك التيفيا كدي واحد البورسونتاج، وداكشي اللي شاط ليه هو اللي كيبقى لي في لابونك. يعني لابونك كتحيد الخدمه ديالها وكذلك التيفيا كتمشي، داكشي اللي بقى لي هو اللي كيبقى لنا في لابونك. يعني عندنا 207,000 ناقص 120 ناقص 12 كتساوي لنا 206 و 868. 206 و 868. كنجيو دوزيام كنعاودو دوزيام كونطابيليزاسيون اللي هي عندنا لا فينا. كنحطو لا فينا دي زيموبيليزاسيون financière CD des immobilisations financières CD دائما دي بي. وكنجيو كندير ديت de financement diverses. وهنا في الكريدي كنجيب اكسيون. شنو قلت لكم هنايا؟ هذه بحال الكا دو بارتي ليبيري بوا، وهذه هي لو كا دو بارتي نون ليبيري. لو كا دو بارتي ليبيري هو لو نومبر فوا البري داشا، وهاد الكا دو بارتي نون ليبيري هو لو نومبر فوا لا فالور نومينال ديال البورسونتاج ديال الان. بالنسبه عندي البري داشا في الاكيزيسيون سي 275 فوا 920. عندنا 920 فوا كتساوي لنا 253,000. 253,000. وبالنسبه لي ديت دائما قلنا البارتي نون ليبري كتحسب بلو نومبر 920 فوا لا فالور نومينال 200 فوا لو ريست. عندي 2 sur 3. alors partie libérée, partie non libérée c'est 1 sur 3 كتساوي 1
61,000 و33 61,000 333 هكذا. كنجمع هادي مع هادي وكنحطها هنايا، يعني كنجمع البارتي ليبيري مع بارتي نون ليبيري وكنحطها هنايا وصافي. هادي هي الكونطابيليزاسيون ديال السيسيون ديال لي زاكسيون. نمشيو نحسبوا الريزلتا. بالنسبه للريزلتا كنشوف راسي واش رابح ولا خاسر. عندي لو نومبر، شحال لو نومبر قلنا هنايا؟ عندنا 920 اكسيون. كنضربوها فاش؟ كنضربوها باش نشوفوا البري داشا ناقص البري داشا كتساوي. كنشوف راسي واش رابح ولا خاسر. يعني البري دو فونت سي 225 والبري داشا 275. 225 ناقص 275 920 إيتيكال. عندك 920 فوا كتساوي لنا ناقص 46,000. والريزلتا يعني عندنا موان فالي. كنكتبو بأنه alors le résultat de la session est moins valé. alors le résultat de la session est moins value. بقات لنا سيسيون الاخرى. كان الاخر سيسيون ديزو اوبليغاسيون ايموبيليزي. فوالا سيسيون ديزو اوبليغاسيون ايموبيليزي اكثر من عام، حيت حسبنا قل من عام، دابا نحسبو اكثر من عام. عندنا سيسيون دو 560 اوبليغاسيون شريناهم هادي 2 زون au cours de 770 درهم l'unité au cours de 820 درهم. يعني شريناهم بعناهم بهاد الثمن وشريناهم بهاد الثمن. دابا هنايا دائما كنجيو كنحطو لا بونك في الدي بي، وعندنا برودوي سيغ سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. ما عندناش هنا شي سيرفيس بونكير ولا ايتاتيفيا ريكيبيرابل. دائما البري دو فونت اي لو نومبر فوا البري دو فونت. قلنا البرودوي ديال السيسيون كنحطو لو نومبر فوا البري دو فونت 560 فوا 820 وكنحطو لا بونك لحقاش ما عندناش يتساواو. وكنمشيو لافين ليبيري و بارشون نون ليبيري. لافين هذا كنحسبوها عاديه، يعني البارتي نون ليبيري ايت ايكال زيرو. هنايا يعني غتكون كامله. عندنا البري لو نومبر فوا البري داشا، وكذلك لا فينا هي لو نومبر فوا البري داشا. وصافي كنجمعو كنلقاو الحساب. بالنسبه للريزلتا كنشوف واش عندي بلي فالي ولا موان فالي. كان دائما البري دو فونت ناقص البري داشا. يعني البري بشحال شريت؟ ب 800 باش بعت ب 820 وشريت ب 770. كنشد لو نومبر دائما لو نومبر شحال عندنا 560 اوبليغاسيون مضروبه فوا البري دو فونت 820 ناقص البري داشا 770. هذه هي لو ريزولتا. كنشوف واش عندي بلي فالي ولا موان فالي. الا كان عندي البليس بان راه عندي بلي فالي، كان عندي موان راه عندي موان فالي. 560 فوا 220 ناقص 770 كتساوي لنا 28,000. يعني عندنا بلي فالي. هادو هما لوكا ديال السيسيون بهاد الطريقه. يعني كنكونطابيليزيو السيسيون ديال لي تيتر. بالنسبه للناس اللي دابا حاضرين معايا، واش فهمتوا ولا نعاود بطريقه شنو ما فهمتوش، شنو نعاود شنو ما نعاودش، واش نخدم معكم نعاود شي دي زيكزارسيس؟ يعني انا كنتسناكم.
واش مزيان ولا ماشي مزيان؟ كلشي مزيان. الا كان كلشي مزيان نحبسو هنا، كان شي حاجه ما مفهوماش نعاودو نشرحوها، ما كاين حتى شي مشكل. حنا هنا يعني بحال الخوش باش كل واحد يعبر على الفكره ديالو، ما كاين حتى شي مشكل. الوغ كنظن بانه محال واش الانسان غادي يجاوب. الوغ شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في لوكا يعني الشابيتر الثاني اللي هو لي زامورتيسمون ان شاء الله باش نشرحوه. غنكون سالينا مع لي تيتخ، ماشي سالينا معاهم يعني نهائيا، مازال غادي نعاودو نلقاوهم في لي كادو بروفيزيون، ولكن دابا حاليا سالينا معاهم وندخلو الشابيتر ديال لامورتيسمون، وموراها من ساليو لامورتيسمون ندوزو لي بروفيزيون. شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير وساعتكم مبروكه. لحد الان ما كاين حتى شي واحد يعني اللي جاوب وقال بانه راه خاصها شي حاجه. الوغ اوفوا.